السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خد بالك إنك ممكن تضيع فرصتك في المكسب، إنك بتركز على الهجوم بس وتسيب ملكك من غير حماية، وده خطأ شائع كلنا بنقع فيه. الأولوية حماية ملكك، لأن ببساطة الملك أهم قطعة في الماتش، ولو خسرته كل سنة وأنت طيب. هتقول لي أصلا عندي قطعة، أصلا عندي وزير. هقول لك خليهم ينفعوك، يعني بالبلدي كده أمن ملكك. تعالى بقى نفهم تأمين الملك بيكون إزاي. الموقف اللي قدامك ده، زي ما انت شايف الملك في نص الرقعة، وهنا بيكون مكانه مش آمن. والحل إن احنا هنا بنعمل حاجة اسمها نقلة خاصة، وهي تبييت. إن الملك بكل بساطة نمسكه بيروح في الجي، وبعدين الروك بيروح فين؟ في الاف 1. تمام. ده اسمه تبييت قصير. بالمناسبة اللي مش عارف النقلات الخاصة في الشطرنج، هتلاقيني شارح النقلات الخاصة بالتفصيل في كتاب المستوى الأول باللغة العربية. هتلاقي لينك الكتاب ده في وصف الفيديو تحت. بص كده على الموقف ده. دلوقتي هنا الأسود طالب إن هو ينزل بالرخ في الجي 1، وياخد الرخ فين؟ اللي في الاي 1. فكل بساطة هنا الأبيض بيلعب نقلة حلوة جدا، وهنا بيبيت، بس المرة دي بيبيت طويل، وده اسمه تبييت طويل أو لونج كاسل. تمام. ايه الفرق بقى بين تبييت الطويل والتبييت القصير؟ ان هنا الملك بيكون في سي، والروك هنا بيكون في دي. بس خلي بالك فينا اختلاف، ان البيدق بتاع الايه ده، البيدق اللي في الاي 2 بيكونش محمي. يعني هنا مثلا لو في فيل او في مثلا وزير، فبيكون البيدق ده معرض للهجوم. الخلاصة عشان ما تتلخبطش، اما تيجي تأمن ملكك بتعمل حاجة من اتنين: يا اما تبييت قصير او تبييت طويل، وده طبعا على حسب الموقف اللي قدامك. لانك لو مبيتش ملكك ساعتها هيكون في خطر. هتسألني سؤال حلو، هتقول لي اعاقب خصم ازاي لو هو ما بيتش؟ اول حاجه تمنعه من التبييت. يعني انت عندك دلوقتي في الشكل اللي قدامك ده الفيل اللي في الاتش 6، معنى على الاسود ان هو يبيت. ادي كده رقم واحد. رقم اتنين، اديله كش ان الملك بتاعه يتحرك. يعني مثلا دلوقتي عندي كش هنا بالفيل، وهنا الملك لازم يتحرك لان ما عندوش غير تغطيه بالوزير، وطبعا لو غطى بوزيره هيخسره. فبكل بساطه الملك هنا بيتحرك، فبيخسر حق التبييت. طيب ايه كمان؟ احاول افتح العمودين بتاع الاي والدي. طب اشمعنى افتح العمودين بتاع الاي والدي؟ لان بكل بساطه اما بفتح العمود ده رخ هيبتدي يشتغل. فطبعا الرخاخ لما تيجي تشتغل مع تعاون مع الفيلين، الموضوع جدا هيبقى صعب جدا على الملك بتاعه. طيب ايه كمان؟ وركز بقى في النقطه دي قوي. حاول تفكر في التضحيه. يعني ايه تفكر في التضحيه؟ دلوقتي ممكن هنا تفكر في بيشوب تكس اف 7. فبكل بساطة دي تضحية فيل، ولو أكل الفيل فبتديله هنا بكل بساطة كش بالحصان، وبعد كده وزير في الاف 3 أو وزير في الجي 4، وهتشكل هجوم قوي جدا على جناح الملك بتاعه. الخلاصة، تعمل ايه لو ملك خصمك مبيتش؟ واحد، تمنعه من التبييت. اتنين، تديله كش تجبر ان الملك يتحرك. تلاتة، تفتح العمود الاي والدي عشان الرخاخ تشتغل. أربعة، آخر حاجة، تفكر في تضحية سواء ببيدق أو بقطعة. بعد ما فهمنا تأمين الملك، وفهمنا تعاقب ازاي خصمك لو مبيتش، تعال نشوف مثال عملي على الكلام ده. ماتش النهاردة ما بين ليمان بالقطعة البيضاء قصاد مولر بالقطعة السوداء. الدور ابتدى E4 E5 نايت F3 نايت C6 بيشوب C4 بيشوب C5. تمام، كل لاعب بينتشر بقطعة، مفيش أي مشاكل. B4 عايز الفيل، بكل بساطة أكل الفيل في بيدق. وهنا الأبيض لعب C3 بتيمبو عايز الفيل، وفي نفس الوقت الوزير بتاعه بينتشر، رجع بالفيل. وهنا الأبيض لعب D4 بيضرب السنتر زي ما احنا شفنا في أول فيديو، بدأ في بدأ تبييت. وهنا لعب بي 6. وطبعا بيشوب بي 6 دي نقلة سيئة، لأن هو كده لعب ضد مبادئ الافتتاح. المفروض إن هو كان يطلع بالحصان وبعد كده يبيت، بس هنا لعب حرك قطعة مرتين في الافتتاح، وده طبعا غلط زي ما احنا عارفين. بعد كده الأبيض كمل بدأ في بدأ دي 6. وهنا الأبيض لعب نايت سي 3. زي ما انت شايف دلوقتي الأبيض منتشر بالحصانين بالفيل. دلوقتي الفيل الأسود يعتبر كمان اشترك في المباراة، بيدقم في السنتر. الملك الابيض متأمن، الابيض دوره فوق الممتاز نايت اف 6. وهنا الابيض لعب اي 5. بكل بساطة عايز يفتح العمود الاي وعمود الدي، لان مستغل ان الملك الاسود مش مبيت. فهنا بكل بساطة الاسود كمل بيدا في بيدا، وهنا الابيض لعب نقلة جميلة جدا بيشوب اس 3 منع الاسود
من التبييت، ودلوقتي مستعد ان هو يجيب القطع بتاعته ويبتدي يشكل هجوم خطير جدا على الملك الاسود. نط بالحصان عايز الفيل، بكل بساطة اكل حصان في بيضة او حامل فيل، حصان في فيل، وهنا لعب وزير بكش، بيشوب دي 7، وهنا اكل الحصان وفي نفس الوقت مهدد بكش مات. بيشوب اي 6 عايز الوزير وبيدافع عن الكش مات، بكل بساطة ضحى ببيضة كمان ولعب دي 5 عايز الفيل. فيل في بيضة اداله كش بالوزير، لعب السي 6 عامل بلوك، بكل بساطة الأبيض لعب بروك في العمود الدي. زي ما انت شايف دلوقتي العمودين الاي والدي اتفتحوا على الملك. رجع بالحصان دلوقتي عايز يكسر الحصان القوي اللي واقف على الاي 5، وهنا بكل بساطة أكل حصان في حصان، أكل بالوزير، حصان في فيل، أكل بالبيدق، وهنا الأبيض لعب نقلة على 200 تعجب، رخ في بيدق، نقلة قوية جدا. طبعا ما ينفعش تاخده رخ لأن دلوقتي الوزير مربوط على الوزير، فطبعا هنا لو أكلت وزير في وزير فبكل بساطة بتاخد كش مات، بعد كش برخ إجباري تغطي بالفيل، بتاخد الفيل إجباري تغطي بالوزير فبتاخد كش مات قوية جدا. ارجع كده، عشان كده في الشكل قدامك ده بعد رخ في فيدا هنا الاسود سلم. احنا كده خلصنا الدرس بتاع النهاردة، وكمان خلصنا سلسلة اسرار الافتتاح. احب اقول لك مبروك انك كده دلوقتي مستعد تلعب اي افتتاح لانك فاهم شطرنج، وكمان لو خصمك فاجئك باي نقلة هتعرف ترد عليه لانك فهمت المبادئ الاساسية بتاعت الافتتاح. ما تنساش تعمل لايك وتسيب كومنت وتشترك في القناة.